مشروع ايجاد سبب البقاء من ضمن المبادرات بتاعه المشروع. اتعاونت انا والتنسيق مع دكتور باسم من منظمه مؤسسه آل قرى للتنميه المستدامه. جينا هنا مركز التدريب المهني اللي في الخنكه تبع وزاره القوى العامله علشان ناسس ان احنا نعمل تدريب لحام لخريجين كليه هندسه علشان يستفادوا بيه ويبقى ليهم فرص متاحه ويبقى ليهم دخل كويس، حتى لو هم اضطروا يعملوا هجره بره ما تبقاش هجره غير شرعيه ويحصل ليهم مثلا اي اضرار او اي خسائر او اي ضرر. النهارده اتمرنت في الورشه على لحام كهرباء زي اللحام الافقي واللحام العمودي واللحام الكورنيش مع الاستاذ عازر المسؤول عن التدريب معانا، وكان بيتابعنا باننا عشان نقدر نطلع خط اللحام مظبوط، ما يبقاش فيه بخبخه، ما يبقاش طالع مهزوز، خط اللحم يبقى طالع عدل. فهو كان بيتابعنا دايما باستمرار عشان نبدا نعمل التدريب بإتقان. انا طالب في كليه الهندسه فدرست اللحام كدراسه نظريه، فانا طبعا محتاج ان انا اشوف حاجه بعيني، ان انا اشوف تدريب عملي عشان اقدر لما اخرج لسوق العمل يكون عندي الخبره ان انا استفاد ويكون عندي دخل كويس. اتعلمت في الورشه جميع انواع اللحام، نوع اللحام الكهرباء، لحام الكورنيش واللحام العمودي والمسطح، والحمد لله صحابنا في الورشه الكل اتعلم اللحام ازاي، ومع الباشمهندس عازل علمنا ازاي اللحام يكون سطحي واللحام ازاي يكون عمودي، وازاي نحرك طريقه اللحام تكون هلاليه او دوائر او مثلث ايا كان طريقه اللحام. واعتقد جميع اصدقائي وبتكلم بالنيابه عنهم ان هم استفادوا يعني باللحام وطرق اللحام معاهم، والنتيجه النهائيه من طرق اللحام بتاعتهم كانت جميله جدا. انا تقريبا داخلين على اسبوعين هنا في الورشه، فجايين تبع مؤسسه آل قرى هي اللي جابتنا مركز التأهيل المهني في الموجود في الخنكه. اتعلمنا في الورشه اساسيات اللحام، الطرق المختلفه للحام، ازاي اقدر احافظ على نفسي من الاخطار او الاضرار اللي موجوده بتنتج ناتج عن عمليه اللحام، الاوضاع بتاعت عمليات اللحام الافقي، الراسي، الكورنيش، ازاي اقدر اطلع الشغله بشكل كويس. الخطوط بتبقى كويسه جدا، ما تقدرش تاثر على الشغله بعد كده، ان انا اطلع شغل كويس يساعدني بعد كده. استفدت من التدريب بنسبه مثلا 80%، لاني كنت بشرح بيتشرح لي نظري في الكليه، فبالتالي لما شفت بقيت اعرف اكتر وبقيت فاهم الموضوع اكتر، فبالتالي باذن الله لما اختلط بسوق العمل يبقى عندنا درايه كامله يعني بالموضوع، وان انا اقدر اطلع افضل شغل يحقق لي افضل. طبعا احنا هنا في مركز التدريب المهني تبع لوزاره القوى العامله في الخنكه، وهنا بنتعلم ازاي نقدر نلحم وازاي نقدر نتدرب عملي، حتى لو انا كطالب في كليه الهندسه اخذت الكورس ده نظري، ولكن العمل مهم جدا. وهنا اتعلمت ازاي استخدم سلكه اللحام، وازاي اقدر امسك البنس نفسها، واتعلمت اوضاع اللحام اللي هي البوزيشنز المختلفه، وفي نفس الوقت دوت هيأهلني ازاي ان انا اقدر اتعامل مع الفني المسؤول عن الشغل اللي قدامي، وفي نفس الوقت دوت هيأهلني لسوق العمل وازاي اقدر يبقى عندي دخل مناسب للموضوع. احنا في ورشه لحام تعليم الشباب مهارات الحرفيه، ودي احدى مبادرات الشباب في مشروع سبب البقاء. المشروع بيهدف لتعليم الشباب مهارات حرفيه ومهارات حياتيه عشان يكونوا مؤهلين لسوق العمل ويجدوا فرص كويسه ويكسبوا مكسب كويس، وما يفكروش في هجره غير شرعيه. حتى لو فكر يهاجر يكون معاه حرفه او صنعه ويهاجر بشكل شرعي ويشرف اسم مصر. احنا عندنا هنا طلبه من كليه الهندسه، هم درسوا مهنه اللحام نظري، هنا بياخدوا جزء نظري وجزء عملي نظرا لان يعني المهنه بحورها واسعه ملهاش حد، سوقها كتير، العماله المهره الفنيين قليلين، فبيجوا بيتعلموا هنا، بياخدوا نظري وبياخدوا جزء عملي طبعا عشان يقدر يواكب سوق العمل ويبقى له مكان اعاشه كويسه، وسواء قاعد في مصر او خارج مصر ده يعتبر سلاح معاه جنب سلاح الشهاده العلميه بتاعته. ورشه لحام